اقول لك نويره، ما تقومين تحضري لي النرجيله؟ شوف محيسن، تراني لاعبة نفسي وصاير روحي بخشمي، وانت قاعد لا شغلة ولا عملة. بس يلا جيب النرجيلة وردي النرجيلة. عطال بطال، كل شي ماكو، لا أكلة مثل العالم. امك تجيب الراتب بالضمة ومقضيتها علينا شجر وبتيته، ويلا تبكي ما عندي ومريضة وقضيت الراتب بالطبيب، هي باب الحوش ما شايفتها. شبيك نويره؟ صدق تحجين؟ ونعم الله على المرة تسوق لنا. وبعدين انا ايش طلبت من عندك؟ هي نرجيله، لو قايم انا مسويها احسن لي. على كيفك عيني، ايش دعوة؟ اذا انت ما ترضى عليها ما تقوم تشتغل، تدور شغل. ايش عايزك؟ طول عروض، لا طلعة لا مشية لا لبسة بيها خير مثل النسوان. اقول شو، تقوم خلنا اوديك لاهلك يوميا، ارتاحي وانا اجي اخذكم. هي انت بس هاي قادر علي. ها، خير ان شاء الله، وين تردون؟ والله يما تودي نويرة لاهلها. ولك يا اهلها؟ انت كل يومين قلت تودي نويرة لاهلها، حيث ان انا مرة مريضة ويوميا مودي نويرة لاهلها وعايش شغل البيت علي. ولك هابي حسين، شلونك؟ شو اخبارك؟ شو هالايام مختفي ما تبين؟ والله لي 24 ساعة قاعد بالبيت، لا شغلة ولا عملة، ادور شغل ماكو. محسن، ليش ما تطلع ويانا تشتغل عمالة؟ هي وينها العمالة؟ هي حتى العمالة صارت بالواسطات. لا، انا اشوف لك صاحبنا ونطلع الصبح نشتغل. والله يا ريت. الو نويرة، حضري نفسك، هسه راح اجي اخذكم. شوف محسن، انا ما ارجع للبيت اذا ما تشتغل. ولك نويرة، انا حصلت شغل، باكر اشتغل اني. شوف محسن، ذن سوالفك اعرفهن، وين لقيت الشغل؟ وين حصلته؟ هاي شبيك نويرة؟ شنو ما تصدقين بيه؟ خوش بعد، اذا لقيت شغل تعال اخذنا. اقول لك يما، راح يجي محسن ياخذني. وليش ما تجوزين مني حسن وسوالفه؟ وليش يضحك عليك؟ وليش ماخذك مسويش خدامة إلها ولأم محيسون؟ ويا ريت مغزر وياهم. وش كان كم مرة قلت لك ذب الزعاطيط عليهم وتعاي. هاي شبيك يما؟ شلون اذب زعاطيطي وانت هنا يومين ما تحملتيهم؟ وش هو من يتحمل زعاطيطك؟ وش هم زعاطيط لا شياطين؟ وش هذا صاعد الدرج، هذا فاتح الثلاجة، ذبيهم على اهلهم، لعلع لوالديهم. هاي يما حسين، خيرك من الصبح؟ والله يما حصلت لي شغل وطالع على باب الله. ولك لا، بس هذا ابن ام جبيت تشتغل وياه، يلا ما ظلت تتفيق علينا. لا والله يما، هذا ابن ام سعدون. اقول لك عمي، شو قاعدين ما تشتغلون؟ اقول لك عمي، جيب لنا ريوق وهسه نشتغل. ايه عمي، اذا عالريوق سهلة، هسه اجيب لكم اياه، بس انتم اذا تظلون هيك قاعدين شو كنت تكملون بيتي؟ عمي سهلة، هسه نشتغل، بتجيب لنا كيلو كباب، هسه نكمل لك البيت كله. عمي، اذا عالكيلو مال الكباب تدللون، هسه اجيب لكم اياه، بس اريدكم تشتغلون شغل زين، مو تظلون تسختون. اقول لك عمي، هو شو مسوي البيت؟ شنو من البناء هذا؟ شبيه عمي؟ لازم عجبك، هذا بناء هندسي ما حد بانيه. عمي، يا بناء هندسي والبانين البيت اعوج، من كون الله لا يعطيكم على هاي الدقة، هسه طلعوا من البيت وتعطون فلوس المواد. جاو اليومية، شنو احنا نشتغل لك ببلاش؟ اعطيكم يومية على هذا الكيلو الكباب اللي اكلتوه لو على هذا البناء الهندسي؟ يلا هسه طلعوا من بيتي. عمي، احنا ما نطلع من البيت الا تعطينا يومية، وش تريد تسوي سوي. انتو مو مع الظهر مال احترام، شو تعال. عفا، يطقون اخوي محيسن وانا واقف، اليوم اربد اربد بالكرك.